مرحبا بكم مرة أخرى مجددا مع بتيت برومناد تشوفوا فيها في الفون في تيك وسعيد تري اغريابل تشوفوا بتيت فون. عندنا بتيت مونسيون حبيت نعمل بتيت بارونتيز قبل ما نحكيو على الكومبورتمون روتي وكل. عندك ان بتي رونجمون في لاكودوار ما حكيناش عليه، دونك لاكودوار يتحل حلين بان بوطون وعنده يقبل تليفون با تري كون كباري مي يقبل بريسك تو لي تليفون. وعندك اون فونكسيوناليتي اخرى ما حكيناش عليها في البوست، هي في الاوتوراديو تاكتيل في l'écran تاكتيل، هي فيه الميرور لينك والابل كار بلاي. دونك اون بو كونيكتي سوا ان ايفون معناها سور لا فواتور، دونك يخدم انتيغرالمون مع بالابل كار بلاي، ولا ميرور لينك باش يعمل ان ميرور لينك مع اي تليفون، وين لازم يكون اونتر اندرويد بالطبيعه. مازال انت زاد عندك حاجات اخرين تحكوا لنا عليها؟ اي دونك لي كوموند نتاع الراديو كلهم ريغروبي هنا، ابار اللي قبيله حكينا هنا ثم البلوس و موان سيتي لانيكدوت نتاع الفاز، ما هي ريالمون في الكونسول سنترال هذوكم لي 3 بوتون باش نبعضهم منيو بلوس و موان، مي ابار ريالمون موجودين هنا في لي كوموند فولون موجودين على اليمين، دونك سي كومبلي. اي سي اسي كومبلي. ثم الديفيلمون تاع الغنيات، وعندك حاجه اخرى من الشاشه الاخرى. الشاشه الاخرى عندنا ريغولاتور ليميتور دو فيتيس هنا، وعندنا فازه اخرى هنا ما حكيناش عليها قبيله زاده اللي فيها فوالا كان مش من البارتي كوندكتور، ما قالوا لي ايش بك تقول عليها، اي نقولوا راه فما امبولسيون، خاطر الامبولسيون سي لو كونفور دوتيليزاسيون فوالا. و دونك كوتي كوندكتور برك باساجي يهبط ويطلع يتبع معناها يتبعها معناها. سينو ثم لي ريتروفيزور راباتابل الكتريكمون. وي سينو من نسينا باش نحكيو على لا بتيت كاسكيت اللي هي فلوتونت فوالا خاطر منقوبه كلها فوالا. باش نعملوا يطلع فوالا. شوفوا هكا تشوفوا الضوء خارج منها، ولا نعطي صوره المريخ منها سيف فوالا. دونك تشوفوا هكا تشوفوا لا بتيت كاسكيت هكا فوالا تشوفوا منها الواحد. سي اسي سبورتيف معناها، سي اسي اوزي كومام كانيسياتيف مع شويه فوالا لاكي وكله على على التابلت بور. نرجعوا للموتوريزاسيون. فوالا توا لو بوان كلي معناها هنا سكي ا شونجي هو لا موتوريزاسيون. دونك هنا لا موتوريزاسيون سي 1.2 3 cylindres turbo compressé pure tech. دونك هنا سي دو 110 chevaux دين اللي هو معناها سي تري بيان بور ان gabarit كيما الدي اس 3. il existe déjà في سي 3 زد. تحب تحكي لنا شويه على لا بريسيزيون ديريكسيون، بعد نحكيو على المونت بنوماتيك. نشوفوا اللي اجيل كمان هنا سي اون بوت اوتوماتيك. دونك هنا فيها لو تي 6 اللي تعرفوها شويه عند بيجو سيتروين، اللي هي سي اون بوت تري اغريابل في الكوندويت في الباساج دو رابور وكل 6 رابور. هنا ما عندناش لي بالي دو فولون، ما فيهاش لي بالي دو فولون، ما فيها المود مانيوال فوالا مانيوال كوا سيكونسيال على اللوفي دو فيتيس. دونك نجمو نعديو اون بوزيسيون اللي نعديو لي رابور واحد ندزو ونطيحو في لي رابور. هذا سي لو كونترول مانيوال اون جينيرال نستعملوه وقت اللي حاجتنا بان رابور يقعد هو بركه معناها تخلي فيه نفس الرابور ما تخليش البوطه تبدل، ولا زاد في اون كوندويت الترا سبورتيف. بون هنا سي با اون الترا سبورتيف مالغري اللي عندنا اون مونت بنوماتيك ماهيش خايبه فهمت، و كي ا اون تاي اسي باس. وعندك فازه اللي سي فيرم باش تعطيك الكومبورتمون، خاطر نتاعو في الدي اس بيرفورمانس لاين اللي هي معناها تيبي بيرفورمانس فوالا. هذاك علاش يغافيرميس لا سسبونسيون مالغري كو سي اون مارك كي سابارونت اكثر سيتروين في الكونفور معناها سوبوزي. لا ورينا من الريتروفيزور، ورينا حاجه جايه تبع فينا فوالا كنشوفوا هوب ثم دي اس 3 تبع فينا معناها. دونك لا يعني دي اس 3 تبع فينا، دونك بالظهر ثم دي اس 3 ورانا. دونك باش نعملوا يطلع هيك تقول علينا. باش نرجعوا توا للواقع نتاعنا. دونك هنا عندك ان سيلونس اون ايزولاسيون فونيك ماهيش خايبه. شنو تحس هكا الامبيونس
صباغ ساعه ديجا هو لو فات اللي هي سومبر من الداخل ديجا تحس روحك انت تو ان بيلوت شويه خدمت مع لي سياج اللي هما كروزي وفيهم لي مانتيان لاتيرو تقرا مشدود هكا بس اللي معناتها هكا في الاسبري سبورتيف معناها حلاوه بالحق معناها وصغيره تحس تري كومباكت رغم اللي حبوا يهبطوها بالمونت بنوماتيك مي كمان قعدت ريغوليير في العالم فوالا اما الليني جلوبال نتاعها تحس اللي هكا باهيه سي اون بون معناها محاوله باهيه من سيترو معناها من دي اس شفتها من بي اس اي فوالا الجروب انه الى انترودوي كريبه هكا معناها اون سيتادين هكا ديناميك تحسها ديناميك معناها سينون كما قلت على الكونفور باهي على الاخر الموتور réellement حتى مع البوطه يسادابت تما en fait deux modes en fait هي ما فيهاش هي malheureusement ما فيهاش la sélection de mode bon هنا c'est pas voulu في الكاتيجوري هذه mais ça n'empêche هنا elle sait s'adapter par rapport à l'accélérateur donc ça met une réponse à l'accélérateur وتبدل المود نتاع الباساج دو رابور كي تاكسيليري هاك تنزل بالقوي يتعدى كاينو المود سبور نوعا ما فوالا تفهم اللي انت اون اليرت effectivement حاجك بان ديباسمون حاجك بين ريبريز وكل دونك هو يطيح ويلانسي donc c'est une direction qui est très précise انا جربتها قبيله شويه قبل donc اللي لاحظتوا لي سي très précis كديريكسيون هم معروفين معناها كلابهم باس فيتيس ديما كول فلويد ما تحسش اللي معناها تحس اللي شوز تاع في بالحق معناها ثم حاجه احنا اللي حكينا عليها احنا قبيله لي بيداليي اون لو فيها دي بيداليي اون لو دونك تنجموا تشوفوهم كتحبوا على التصاور وكل دونك ثم دي بيداليي اون الومنيوم كي اكسنتو ان بو لاسبي سبورتيف مع لي سياج وكل لامبيونس اللي داخل بالحق معناها سي تيبي سبور معناها حلوه معناها سي تري ديناميك وكل فهمت مع سيرجو بيكور في الكوير وكل لامبيونس كلها باهيه معناها معناها اسي sympathique والله sympathique en plus l'équipement complet l'équipement كامل كومبلي بالحق معناها هوني شوي معناها ماخذه معناها تاخذ فواتور اللي فيها كل شيء شويه خاطر هي توا تلعب مع الميني في لونتري كاما ميني في الوان في الوان فوالا هنا حاجه اخرى اذا حابين نحكي عليها احنا نطلع على البارتي اكستيريور ثم الواحد لي كابتور نتاع الرادار يعني دونك ثم الرادار اللي هو يسافيش في الاكسون سنترال وفيه تصوير كهرباء بون ريغوليير ولي كابتور من الفوق ومن اللوطه دونك من تالي سورتو فوالا ما تماش مقدم لا سويت هي شنو رايك في الكومبورتمون ديناميك اون جلوباليتي دافيك معناها والله جلوبالمون انا حسب رايي علاش قلت لك باهيه التونتاتيف على خاطر ايزون سو ميتر الكونفور هذيك نتاع الكهرباء واللي يعرفوا يعملوه ريالمون بالبي اس ا نقول توا شاسي نحكيو على فواتور كي دات معناها اللي باش تكون نتصور على شاسي جديد تاع سي 3 دونك سورمون باش تكون خير معناها اقوى من هكا مي بون فاصون جديده مازال بكري عليها مازلنا ما نحكيوش على جديده توا d'ailleurs il y a même pas des concepts معناها حتى pour présenter un peu la nouvelle version هما لو سول كونسيبت اللي تو قاعد يحوس هو الايتانس وي دونك ريالمون معناها مخبينه توا عاملين فازه اللي هما مخبين الحاجات لي رياليزاسيون اللي باش يعملوهم جديد الكل هم مش حابين يديبيو معناها باش يعملوا malgré اليوم certains constructeurs راهو يبراتيك لو ديزاين جوست باش الناس يتشوقوا كل باش يشوفوا هما ايزون اون اوتر استراتيجي يحبوا يفينيس لور برودوي ومن بعديك يحكيوا عليه بالنظام معناها من غير قاعد يدخل روحه في مداخل زيت فوالا دونك يظل لي سي بون معناها موتور كيما قلنا غياب باهي نتماشي معاه هو توا هذايا خير برشا راهو من 82 وي معناها هي اللامه نتاعها ça correspond plus. Voilà, ça correspond réellement. Mais économiquement, à l'achat, peut-être 82, mais c'est intéressant. La différence de prix, ça
نتصور ان ثم بتي ديفيرونس دو بري ايكونوميكمون وال 82 عندك حاجه اخرى الجبالي بلا الكهرباء يسمح اللي تنجم تعيش بها بال 82 في الميزان نتاعها شيء دونك يركعوا مرور بعد فوالا سبيسيفيتي موتور تنجموا تعملوا طلع على الفيديو على البي سي نتاع السيتروين سي 3 ولا نتاع السي ال تي زوز لو موتور بريسك ايدونتيك دونك تنجموا تعملوا تشوفوا شويه على الموتور هذاك في لي بارتي روت نتاع الزوز خاطر ميزانهم يسمح لهم بالحق كيما sinon le rapport proposition sur Optima en adéquation مع العمليه دونك سافا ما عندكش tu n'es pas lésé في الاغريمون دو كوندويت سينون اللي يحب معناها بالحق ان اغريمون دو كوندويت اللي هو تحفون على الاخر سورتو اذا كان يحب اون بوا توتو سي لو ميور كومبرومي توا في هي استيماسيون كونسوماسيون جوستومون نحكيو على التوتو وال 110 جيفو انا نتصور ميكس عطينا ميكس ميكس 7 ونص ووسط بلاد 7 ونص جو فاليد مي وسط بلاد نتصورها وي فوالا ماكسيموم مي هذايا اون ايون لو بيي ليبر نقولوا احنا مي كانت سوق ايكونوميك راه تنجم تطيح اكثر تو باغ اكزومبل انا عندي سوق ايكونوميك معناها سا دون معناها دي ريزولتا اليوم نتصور 5 ونص وي voilà donc elle est bien faite pour la route معناها نجموا facilement entreprendre de faire la route بها نافيت زاده فهمت voilà donc زي امريكا معناها حتى في الكياس ما تحسش تعب سورتو بالكراسي باهيين وكل في الجام الكل انا نحكي اوكي donc à très bientôt donc pour de nouvelles vidéos Inch'Allah voilà donc DS7 Crossback Inch'Allah directement vers le DS7 Crossback allez à plus bye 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 bye